هذا المغرب ترحب بالجميع، المغرب عندها ممكن أجندة رياضية تخدم فيها تكسب الأصوات. تعرف المغرب الحقيقة عملت palier اخر، فاتت الحقيقة الفرق العربية الكل، والدليل ان باش معناتها باش يجيو 9 ماتشوات éliminatoires نتاع ال coupe du monde في المغرب، هذا كل تحضير لكاس العالم. والحقيقة الملاعب ما عندكش ما احسن ملاعب من المغرب، راه المغرب من احسن الملاعب موجودة تو، معناتها que ce soit جرادانيت، que ce soit فيستياريت. المغرب، مصر، جنوب افريقيا، هذوما عندهم. اي، اما المغرب احسن احسن احسن. المغرب على مستوى الدبلوماسية الرياضية numéro رقم واحد. voilà، معناتها والعباد تعرف تخدم وال fédération تعرف تخدم، وراك شفت انت ديما نقعدوا نحكي وتشوف انت l'académie تاع محمد السادس وتشوف معناتها les stars نتاعها وين يلعبوا، تشوف ابراهيم دياز وين وصل، تشوف الحكيمي وين وصل. معناتها الحقيقه مش من الفراغ انك تلقى معناتها خمسة ستة ملاعبيه يلعبوا في le niveau، يلعبوا في ريال مدريد، يلعبوا في معناتها ليفربول، في برشا فرق، في برشلونه، معناتها كما جات معناتها يامال راهو مغربي معناتها. المنتخب المغربي. donc مش من فراغ. حكينا على ادم ازنو. إيه، مش في بايرن، مش من فراغ في كاس العالم نتاع في قطر اللي هي وصلت لل demi-finale. هذه الكل معناتها خدمة تخدم عندها depuis X temps. معناتها صحيح ما تحبش، وانا لعبت في المغرب en 2014 وريت العباد كيفاش قاعدة تخدم وكيفاش معناتها قاعدين يبنيو في الملاعب، وتشوف معناتها حاطين معناتها فلوسهم ودمهم وكل في ال يحبوا يوصلوا لحاجة ووصلوا لها، ومازالوا راهو باش يعملوا حاجات ما اكبر. l'exemple هو ال terrain جديد اللي يرفع 115,000 متفرج. donc معناتها المغرب وسط palier، تحب تحكي تقارنها بال Europe، ما عادش تقارنها بال Afrique وهذوما الكل. محمد.